يا أردني هذا الفيديو لك، إذا مانك أردني اطلع برا الفيديو. أهل الأردن طز بكل شارب ما بفتخر فيكم، قسما بالله العظيم بيضتوا الوجوه انتو والله العظيم. شو هذا؟ اللهم صل على سيدنا محمد. هدول ما معهم مزح عمي، هدول بياكلوا منسف وينسفون المرمى. الشعب الأردني ما معه مزح أبدا. لبى العين، الله يسعدكم. كل واحد بيوقف معنا نحن بنعطيه عيوننا، وما بننكر جميل حدا. نحن السوريين ما بننكر جميل حدا. كفوا الدفاع المدني الأردني، ما قصرتوا قسما بالله العظيم. شوفوا هيك فيديو والله العظيم شي بيكبر القلب له. الله يحميكم ويحمي ملككم ويحمي شعبكم، قسما بالله العظيم نحن مثل ما بقول الدم ما بصير مي، والله العظيم ما بصير مي. نحن أخوي وأحباب وأصدقاء، والله يحمينا ويزيد محبتنا لبعض يا رب. وخمسة بعيون الحاسد. تحية لشعب الأردن.